السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة معادنا مع فيديو جديد ومراجعة جديدة مع ريدمي نوت 10 اس. الموبايل دوت انا لسه شاريه دلوقتي، وان شاء الله هفتح العلبة بتاعته معاكم ونشوف محتوياتها. التليفون دوت يا جماعة يعني بعد بحث كده في فئة متوسطة، في ان من فئة من 3000 ل 4000 جنيه. الموبايل دوت سعره 3850 جنيه، انا لسه شاريه دلوقتي. المواصفات بتاعته زي ما انتم شايفين على العلبة. الرامات 6 جيجا، الذاكرة الداخلية 128 جيجا. اللون بتاعه جراي. يعني هنشوف احنا طبعا الموبايل دي كرتونة من بره اهيت بعد ما اتفتحت لأول مرة بس من عند البائع، وهنستعرض المواصفات بتاعتها بالكامل، الحاجات اللي هي الملحقات اللي فيها، وان شاء الله اعمل فيديو تاني بعد كده عن مواصفات كاملة للموبايل. نفتح كده مع بعض، بسم الله. اول حاجة بتقابلنا الموبايل زي ما انتم شايفين، طبعا عليه مواصفات عامة، يعني حاجة كده بيديك فكرة عن الموبايل، امكانياته. طبعا الكاميرا الخلفية بتاعته 64 ميجا بكسل، والشاشة بتاعته الاموليد 6.43 انش. المعالج بتاعه من نوع الميديا تك هيليو جي 95، والشاحن بتاعه 33 واط. البطارية يا جماعة بقوة 5000 ملي امبير. مواصفات عجبتني جدا، وبالذات بالنسبة للسعر بتاعه. فهنكمل مع بعض كده فتح العلبة. بعد كده بيقابلنا هنا هوت في شاومي منزلة طبعا جراب اللي هو الشفاف دوت. هنا ده الدبوس المعدني، بتاع الجهاز بتاع الشرايح. وبعد كده بنلاقي الكتيبات والجراب اللي هو الشفاف بتاعه. تمام، نحط دي كده. وبعد كده يا جماعه بنلاقي وصلة الشاحن اليو اس بي او التايب سي. شاحن طبعا زي ما انتم شايفين اهوت. شاحن هيبقى قوي جدا، لان البطاريه طبعا 5000 ملي امبير، فلازم يكون الشاحن بتاعها محترم. ودي وصلة الشاحن، ودي بقى راس الشاحن بتاعنا ال 33 واط. الشاحن ده المفروض يعني هيشحن الموبايل اكيد في وقت صغير جدا. تمام. يعني طبعا انا كنت محتار بين ان انا اجيب حاجه سامسونج او ريدمي، فطبعا انا كنت مرتبط بسعر معين من 3000 ونص لحد 4000، يعني ما كنتش عايز ازود عن كده. فبصراحه لقيت المواصفات دي مناسبه جدا للسعر ده، وان شاء الله هتكلم عن الموبايل دوت باستفاضه طبعا اكتر في فيديو تاني، تفاصيل ومواصفات كامله. الموبايل اهو يا جماعه زي ما انتم شايفين، اللون بتاعه بصراحه عجبني جدا، لون تحفه. شكل الكاميرات برضو بتاعته جميله قوي، هي فيها لها بروز كده من هنا كده، لو لاحظتوا تلاقي لها بروز شويه يعني. ودي الفلاش بتاعه. بعد كده ده زرار باور اللي ملحق بيه البصمه بتاع التليفون، وزرارين رفع الصوت وخفض الصوت. هنا الكاميرا قدام بثقب صغير زي ما انتم شايفين. بعد كده بنلاقي تحت هنا السماعات، وجنبيها على طول تايب سي مدخل الشحن، جنبيها المايك، وجنبيها منفذ 3.5 بتاع السماعات. وهنا منفذ الشرايح اللي بتركب فيه الشرايح، وكارت الميموري اللي بيركب منفصل بدون ما تستغنى عن مكان للشريحة. الموبايل ان شاء الله انا يعني متفائل بيه، وان شاء الله هيبقى كويس، وهنشوف يعني انا ان شاء الله اعمل فيديو تاني عن تجربته مع الالعاب بقى والكلام ده كله، وهنقول تفاصيل كاملة عن الموبايل وامكانياته، وهنشوف اذا كان الاختيار كان كويس ولا الى حد ما يعني، ولا الاختيار ما كانش تمام. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، بشكركم، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد اللي جاي ان شاء الله مع التفاصيل الكاملة وتجربة الموبايل. شكرا لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.